échantillons, juste des échantillons. غالي فوق ما تتصور انت. اسمع اسمع. مالا شنو؟ انت جاي تقضي ولا تصب في الماء؟ مدام انا مانيش صحة عليك انت. شبيك تتهدى عليه يا اخي؟ انا ما عادش ساعدني راه.